نفذت القوات الصاروخية وسلاح الجو المسير والقوات البحرية خلال الساعات الماضية عملية عسكرية مشتركة استهدفت من خلالها القطع الحربية المعادية في البحر الأحمر، وعلى رأسها حاملة الطائرات الأمريكية ترومان التي ينطلق منها العدوان على بلدنا. واستمرت المواجهة والاشتباك لعدة ساعات، فيما تستمر القوات المسلحة حتى ساعة إعلان هذا البيان في التصدي الفاعل للعدوان والتعامل المسؤول مع مختلف التطورات والمستجدات ضمن منطقة العمليات. وانتصارا لمظلومية الشعب الفلسطيني في غزة، واستمرارا في إسناده ودعمه، وفي وقت سابق استهدف سلاح الجو المسير أهدافا عسكرية للعدو الإسرائيلي في منطقة يافا المحتلة، وذلك بعدد من الطائرات المسيرة، وقد حققت العملية أهدافها بنجاح بفضل الله.